السلام عليكم. دونك اليوم غادي نهضروا على الدرس الثاني. الدرس الثاني غادي نهضروا فيه على لي زاكسون. بالنسبه لي زاكسون كاينين 5 ديال لي زاكسون اللي خصكم تعرفوا. كاين لاكسون ايغو، لاكسون غراف، لاكسون سيركونفلكس، لاكسون تريما et l'accent cédille. Donc قلنا il y a 5 types des accents. Donc كاين 5 ديال الانواع ديال لي زاكسون. كاين لاكسون ايغو اللي كنقولوا ليها النبره الحاده، لاكسون غراف اللي هي النبره الرخيمه، ولاكسون سيركونفلكس اللي هي النبره الممدوده، وكاينه لاكسون تريما هي فاش كنديروا جوج د النقيطات على الحرف. حنا غادي نحدوا لي ديتاي من بعد. لاكسون سيدي هي هذيك لاكسون مثلا فاش كنديروا مثلا السي وكنديروا من تحتها هاد الاشاره هذه، دونك كتكون هنا هذه كتسمى سيدي. دونك لاكسون سيدي. دونك قلنا كاين 5 ديال لي زاكسون: لاكسون ايغو، الغراف، سيركونفلكس، تريما و سيدي. دونك لاكسون سيركونفلكس هي اللي كنديروا لها بحال هذا الشكل، دونك كيكون الحرف وكتجي بحال هكا فوق ديال لاكسون ايغو. لاكسون غراف هي اللي كتجي بحال هكا، دونك شوفوا هي الشرطه البيضاء هكا. لاكسون سيركونفلكس هي كتكون بحال شي طريبيش كنديروا فوق الحرف. و لاكسون تريما هي كيكونوا فيها جوج ديال النقاط. و لاكسون سيديل راه حنا شفناها. نبداو دابا بلاكسون ايغو. لاكسون ايغو يعني النبره الحاده. كيفاش كنطقوها؟ لاكسون ايغو قلنا هي هاد لاكسون ايغو، دونك هي هذه اللي درنا هنا فوق الاو. دونك كانت او غنحطو فوق هاد لاكسون ايغو غنقراو اي. Donc, l'accent aigu ne se place que sur la lettre E. يعني أن هاد l'accent aigu ما كتحطش ne se place que sur la lettre E. كنحطوها غير فوق E. يعني ما غاديش تلقاها فوق شي حرف آخر هاد l'accent aigu. كتلقاها ديما غير هاد فوق E وكتنطقها A. Alors, il se prononce يعني كنطقوها على هاد الشكل A. دونك هذه هي لاكسون ايغو. نعطيو امثله. دونك هنا دي زيكزامبل غنعطيو امثله. المثال الاول ايتي. ايتي ها هو فيه جوج ديال لي زاكسون ايغو اي و اي. ايتي اللي هو الصيف، يعني الفصل ديال الصيف. équilibre équilibre يعني توازن. école école مدرسة. téléphone هاتف. دونك téléphone هنا عندنا جوج ديال لي زاكسون ايغو. téléphone هاتف. اي اي. دونك شفتوا الحرف كيفاش كيكون. لاكسون غراف. لاكسون غراف سو مي سورتو يعني كنحطوها في الاكثريه سور لا لتر او. لا لاحظتوا ما قلناش كتحط غير فوق الاو، لان لاكسون ايغو في الاول قلنا انها كتحط غير فوق الاو. باغ كونطخ هنا قلنا ان لاكسون غراف سو مي سورتو سور لا لتر او، يعني اننا كنحطوها فقط اكثريه عفوا في لا لتر او. مي اوسي سو بلاس سور لو ا و لو او، يعني ان هاد لاكسون غراف دونك لاكسون غراف اكثريه كنلقاوها فوق الاو، يعني الاكثريه، ولكن نقدر نلقاها فوق الأ ونلقاها فوق أو، ماشي بحال لاكسون ايغو. لاحظتوا لاكسون ايغو قلنا أن كنلقاوها غير فوق الأو.
الوغ اكزومبل هنا في لاكسون غراف كاينه لا وكاينه او. الوغ او بهاد لاكسون هادي، لان هاد او هادي الا حيدنا ليها هاد لاكسون هنا حنا غادي نعرفوا المعنى ديالها كدل على المكان، فهمتي؟ مي دابا خصنا نفهموا غير لي زاكسون ابري غنديطايو هادشي. دونك هنا كقاعده نعرفوا الا قرينا واحد الكلمه نعرفوا شنو هي نميزوا ما بين اكسون ايغو و لاكسون غراف و لي زوطر. Alors lorsque l'accent grave se trouve sur le E et se prononce E. يعني l'accent grave فاش كنحطوها فوق ال E في النطق ديالنا كنطقوها E. و quand ال E إلا لقيناها entre deux consonnes واخا في النطق ديالنا كنطقو بديك l'accent grave فاش كتكون فوق ال E il ne prend pas l'accent. مثلا même s'il se prononce اي واخا كنطقو بها اي ما كنديروهاش. لاحظ مثلا شوف هذه كيفاش غنقطوها lecture lecture واخا نطقنا بها لاحظتوا ما كايناش اي نورمالمون في النورمال كهاد القاعده اللي قلت لكم هذا دونك غادي دير هنا لاكسون. ولكن كاينه قاعده شنو كيقول لك إلا كانت هاد الأو entre deux consonnes يعني جات في الوسط entre deux consonnes هنا ما كنحيدو ديك لاكسون كنحيدوها. دونك هنا في هاد ليكزامبل هذا قلنا ليكتور صافي درناش لاكسون. علاش كنا غادي نديروها؟ لان بالنطق ديالنا كانت واحد لاكسون اللي هي غراف نطقنا فيها اي ليكتور جينا غادي نكتبوها مي تفكرنا انه كاينه واحد القاعده شنو كتقول الا لقيتي الحرف الاو ما بين جوج ديال لي كونسون راه هضرنا على لي كونسون في الدرس الاول لقيناها ما بين جوج ديال لي كونسون صافي ما كنكتبوهاش نو برون با لاكسون ما كنكتبوهاش ولكن في النطق كنخليوها. دونك ليكتور. دابا غادي نمروا لاكسون سيركونفلكس اللي هي لاكسون اللي قلنا بحال الطريبيش. فوالا. الوغ شنو هاد لاكسون سيركونفلكس؟ L'accent circonflexe, c'est graphiquement la réunion d'un accent aigu et d'un accent grave. يعني هي كتابيا راه هي لا ريونيون يعني كنجمعوا ما بين وحده اللي هي ايغو غدا هكا والثانيه اللي غراف غدا هكا وجمعتهم لينا بحال ان شابو يعني ولاد سيركونفلكس. الوغ هاد لاكسون هذا فين كنلقاوها سو تروف كنلقاوها سور لي لتر يعني في لي لتر ا او اي او يو. داكوغ دونك كنلقاوها فوق ال A وال E وال I وال O وال U. Des exemples. âge هو العمر يعني كنقولوا لاج ديال لا بيرسون كتقولي مثلا quel âge as-tu يعني شحال في عمرك هو لاج âge دونك هي فوق ال A. une forêt ها هي هنا forêt غابة. maître هو السيد. pêche هو الصيد. île جزيرة. hôtel فندق. hôpital مستشفى. honnête صادق يعني ملي كنسمعوا شي واحد كنقولوا honnête يعني انه ما كيكذبش صادق. هادو غير دي زيكزامبل لا قدرتوا انكم تاخذوا غير من هاد الباراغراف كلها غير جوج كلمات جدادين عليكم راه مزيان ماشي بالضروره تحفظوهم وتعقلوا عليهم بزاف. دونك لان لو فرونسي ابري ان شاء الله غادي نبقاو نديرو قصص غنديرو هكا باش لان لا لانغ فرونسيز ماشي غتاخذ ديكسيونير وغتبقى تحفظ كلمه حدا الشرح ديالها كلمه الشرح ديالها وغتعقل عليها لا لان لا لانغ فرونسيز باش تاخذها ممارسه. حنا ان شاء الله غير غتبعونا هادشي ايتاب باغ ايتاب
غتلاحظوا ان المستوى ديالكم ان شاء الله غيتسمى غادي وكيتحسن. الوغ فيت حفل. فونتوم اللي هو الشبح. انكيت تحقيق، مثلا واحد لونكيت كيقول لك مثلا لقى واحد سارق او لا شي حد هكا، كنقولوا ان البوليس غيديروا واحد لونكيت، يعني غيديروا واحد التحقيق باش يعرفوا شكون الفاعل ولا شكون اللي دار شي حاجه. ام هي الروح، هي الروح ديال الانسان، دونك الروح ديالنا ام. دابا نشوفوا l'accent tréma. alors بالنسبه l'accent tréma, l'accent tréma est un signe qu'on place sur certains voyelles. donc l'accent tréma هو واحد لو سين اللي كنديروه على واحد certaines voyelles، كنحطوه فوق واحد لي voyelles، هذا هي l'accent tréma. alors en général يعني عموما هذاك لو تريما، يعني هذاك l'accent تريما se place كنحطوها sur les voyelles i، يعني en général كنحطوها فوق i. قليل plus rarement إذا حطيناها فوق ال e وفوق ال u. par exemple هنا عندنا واحد المثال. alors papa Noël هادي accent تريما، فهمتي؟ دونك هنا ليسونسيال من هاد لي زاكسون هادو كتكتشفوا بعدا. باش جيت لقيت مثلا بابا نويل كنقول شنو هاد لي دو بوين، دونك دابا وليت عارفه نلقاهم غنقول هادي ماشي غير دو بوين مي هذا ان سين، هذا سي ان اكسون اللي هو اكسون تريما. بابا نويل. الوغ نمشيو لاكسون لا ديرني اكسون اللي هضرنا عليها، اكسون سيديل، هي اللي كنقولوا كتكتب عليها هذا الشكل هذا. par exemple leçon. leçon يعني هو الدرس. par exemple هاد لا ميتريس هادي يعني الاستاذه il explique واحد لا leçon à son fils، يعني انا كتشرح الكور ولا الدرس للابن ديالها. leçon لاحظوا السي وكنديروا هادي، دونك هادي اكسون سيديل. دونك هادي هي السي، باش لا سمعتو شي مره كتسمعوا مثلا سي سيديل كتعرفوا راه السي فيها لاكسون سيديل، دونك هي هادي. هنا غادي نشوفوا هنا هادي كاشاره مقاطع صوتيه شفهيه، يعني كاين واحد المقاطع صوتيه اللي هي شفهيه يعني شفويا دي فويال اورال كتشبه الاي، يعني بعض المرات كنطق بشي كلمه وكنطقها بحال شكل اي ولكن هذه ما كنلقاوهاش. باغ اكزومبل كنجي هنا اي، يعني غادي نجي غنقول لك كتب لا كاس. لا كاس انت تقدر تجي تكتب وغادير سي وغادي دير اي اكسون غتقول لي لا كاس. نو لا كاس واخا كنطق ديك او اكسون ما كنكتبش او اكسون، كنكتب اي. دونك لا كاس يعني كاينه اي واخا كنطق بها مي في الكتابه كنطق بو اكسون لكن كنكتب هادي لا كاس. دونك شنو هي لا كاس؟ هو الصندوق، ماشي صندوق مي لا كاس يعني ديال الفلوس. لا كاس فهمتي بحال هادي هي لا كاس. الوغ كاين مثال ثاني مثلا هذا لا نيج، كنقول لا نيج ولكن فاش كنكتب ما كايناش ما كنلقاش لاكسون هنا. باغ كونطخ كنلقى او اي، دونك كاينين دي مو غنلقى لا نيج. دونك هي لا نيج يعني او اي ما كايناش حتى شي اكسون هنايا، كاين او اي يعني هادو هما اللي فاش كنهضر فيهم هكا في الصوت يعني كيشبهوا لاكسون.
دونك او اي قلنا لا نيج. دونك نكونو دابا سالينا هاد لي زاكسون هذا. دونك خلاصه غادي ناخذوها دابا شنو هي. دونك بالنسبه لي زاكسون اللي هضرنا عليهم قلنا انه كاينين 5 ديال لي زاكسون. دونك 5 كاينه لاكسون ايغو وكاينه لاكسون غراف وكاينه سيركونفلكس وكاينه تريما وسيديل. دونك هما هادو ايغو غراف سيركونفلكس تريما وسيديل. دونك دابا شنو غادي نخرج يعني من هاد الكور هذا؟ غادي نعرف هاد لي زاكسون هادي. ما يمكنش غنقول لك خاصك تعرف كل وحده فاش تنطقها كيفاش كتكتب ولا هذا، مي او موان تعرف تميز. يعني غتاخذ ديمو وغتميز واش هادي اكسون ايغو، واش هادي اكسون غراف، واش هادي سيركونفلكس، واش هادي تريما، واش هادي سيديل. دونك هادي اول حاجه. ثاني حاجه تعرف انه كاينين 5 ديال لي زاكسون، كاينه هادي كاينه هادي كاينه هادي. داكوغ. من بعد شنو خاصك تعرف فاش تكون كتقرا في دي تيكست هكا كتبدا كتلتقط وكتعقل. باغ اكزومبل بابا نويل، جو بونس من دابا ما عمرك غتنسى ان بابا نويل هذيك الاو راه فيها اكسون تريما. داكوغ. دونك هنا غتبدا تكابتي. انا ان شاء الله لي زيكزارسيس غنحاولوا نعطيهم على شكل قصص باش ماشي تاخذ غير ليكزارسيس مي تاخذ حتى لي مو، لان الهدف من لا لونغ فرونسيز باش تعلمها ماشي تحفظ غير قاعده وتبقى تطبقها وتبقى تدور في ديك القاعده، لا، تاخذ القاعده ولكن خاصك حتى الكلمات، يعني راسك يكون عامر بالكلمات. ما يمكنش غنعطيك كلمه مثلا والترجمه ديالها enfant طفل صافي حفظ enfant طفل، لوسون يعني درس صافي كتبقى تحفظ. هادي امبوسيبل، هادي حيدوها امبوسيبل غتشد لا لونغ بهذه الطريقه. دونك ان شاء الله حنا غنبداو غتاخذ القاعده. بيان سور خاص يكون عندك قاعده، مثلا خصني نعرف شنو هي اكسون ايغو، شنو هي غراف، شنو هي سيركونفلكس، شنو هي تريما، شنو هي سيديل. و او ميم طون خاصني دي مو، خاصني دي فراس باش نكون جمله تكون عندي القاعده بعدا اللي غنتبع باش نكون هاد الجمله يكونوا عندي الكلمات. هادشي ان شاء الله غنشوفوه من بعد. كل مره غادي نعطيو درس يعني نقدروا نديروا جوج حتى 3 ديال الدروس ونديروا قصه. دونك قصه الهدف منها ماشي بالضروره تقدر تفهمها كلها، ولكن او موان كتاخذ منها كلمات وكتعمر الرصيد ديالك. دونك الدرس ديالنا سالا، ونتلاقاو ان شاء الله في درس جديد.